المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد أولاً ولك الحمد آخراً، لك الحمد ظاهراً ولك الحمد باطناً. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق أتولى بها الله ورسوله والذين آمنوا، وأتبرأ بها من كل ند أو مثيل أو شبيه أو نظير يعبد من دون الله. ثم الصلاة والسلام على معلم البشرية وهادي الإنسانية ومزعزع كيان الوثنية، أرسله ربه هادياً ومبشراً ونذيراً وداعياً إلى الله بإذنه وسراجاً منيراً. نشهد الله أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه ما ذكره الذاكرون، وصلى الله وسلم عليه ما غفل عنه الغافلون. ونسأل الله أن يحشرنا في زمرته وأن يسقينا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. بيض الله وجوهكم ورفع الله قدركم وأعلى الله نزلكم، وتقبل منا ومنكم هذه الفريضة. كما أسأله جل وعلا أن يجعل هذه اللحظات برداً وسلاماً على قلوبنا، وأن يجعلها من اللحظات التي نحاج بها عند ربنا يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. أبشركم ببشارة المصطفى صلى الله عليه وسلم التي قال فيها: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. أبشركم ببشارة حبيبكم صلى الله عليه وسلم التي قال فيها: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا أو راح. أبشركم ببشارة حبيبكم صلى الله عليه وسلم التي قال فيها: إن للمساجد أوتاداً الملائكة جلساؤهم، إن غابوا فقدوهم، وإن مرضوا عادوهم، وإن كانوا في حاجة أعانوهم. أبشركم يا من حضر ببشارة حبيبكم صلى الله عليه وسلم التي قال فيها: ثلاثة في ضمانة الله: رجل دخل بيته فسلم على أهله، ورجل خرج إلى مسجد من مساجد الله هو في ضمانة الله، ورجل خرج مجاهداً في سبيل الله. أبشركم ببشارات الحبيب يوم أن أخبر في الحديث الذي بين فيه أنه ما اجتمع قوم في بيت أو في مسجد في بيت من بيوت الله يتلون كتابه ويتدارسونه إلا حفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، وغشيتهم السكينة وتنزلت عليهم الرحمات. ثم أبشروا بكرامة هي من أنفس وأعجب الكرامات التي يفرط فيها بعض الناس، وهي: قوموا مغفور لكم قد بدل الله سيئاتكم حسنات. ما أعجبها من بشارات. يأتي رجل وهم الذين يسعون إلى الخير ويريدون ما يقربهم إلى رب الأرض والسماء. يأتي أعرابي لم يلتحق بمدرسة الحبيب صلى الله عليه وسلم، لكنهم يفعلون ما ينفعهم، فقال: يا رسول الله، قل لي قولاً أبلغ به هؤلاء الذين يجلسون في مدرستك، ينزل عليهم القرآن ويتعلمون ويستفتونك ويأخذون منك في أفعالك وفي تقريرك وأيضاً في أقوالك بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه، قل لي قولاً أبلغ به. قال:
نظر إليه فقال قل سبحان الله. الآن كم سبح منكم الآن بعد الصلاة؟ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، والأعرابي يعقد على أصابعه. ثم ذهب، وبينما هو في الطريق تفكر، فقال صلى الله عليه وسلم لأصحابه: تفكر البائس. وابتسم صلى الله عليه وسلم، يعني باقي ما ارتوى بما يريد. عاد إليه قال: يا رسول الله، ما ذكرت آنفا لله فما لي أنا لنفسي أنا؟ قال: فإنك إن قلت سبحان الله قال الله صدقت. انظر، من المؤمنين رجال حتى من يستغفر، رجال يستغفرون صدقوا مع الله. قال: صدقت. قال: فإذا قلت الحمد لله قال الله صدقت، وإذا قلت الله أكبر قال الله صدقت، فإذا قلت لا إله إلا الله ملأت ما بين السماوات والأرض. ثم زاد، الآن استبشر الأعرابي، قال: فإذا قلت اللهم اغفر لي قال الله من فوق 7 سماء قد فعلت. إذا قلت اللهم ارحمني قال الله قد فعلت، اللهم ارزقني قال الله قد فعلت. انظر، تلك المرأة أم سليم تقول: يا رسول الله، كبرت سني ورق عظمي وثقل الجسم باللحم، فما استطعت وما استطيع أن أفعل كما كنت أفعل من القيام، وأيضا من الدعاء، فقل لي قولا أقوله في آخر صلاتي. قال: قولي بعد أن تنتهي من اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في التشهد الأخير الذي هو ركن من أركان الصلاة، والذي يغفل عنه ما أقول بعض الناس، كثير من الناس، وهو ركن من أركان الصلاة. إذا انتهت فتقول سبحان الله 10، قولي سبحان الله 10، والحمد لله 10، والله أكبر 10، ثم سل الله حاجتك تقضى حاجتك، تقضى حاجتك. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن يتعلق بالله في شأنه كله. موضوعنا هو ما ذكر الشيخ خالد جزاه الله خيرا، وأيضا قرأ في السورة الأولى بهذه الآيات العجيبة العظيمة التي هي نزلت على الصحابة، نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم، والصحابة يستبشرون بها، وكل واحد منهم يطبقها على نفسه. وحري بنا، هي خاصة نزلت لكنها للعموم للمؤمنين. كم من المؤمنين رجال صدقوا مع الله في صلاة وفي صيام وفي صدقة وفي حج وفي بر وفي صلة وفي تسبيح وفي تلاوة قرآن، وأيضا يصف الأقدام مع المسلمين في المساجد. كم من الرجال كثر. موضوعنا هو الآية التي تلاها الشيخ جزاه الله وإياكم خيرا. سبحان الله، هذه الآية 23 من سورة الأحزاب، عندما ذكر أن المنافقين لما نقضوا العهد الذي عاهدوا عليه ألا يولون الأدبار، وكان عهد الله مسؤولا، وقد نقضوا العهد. وصف الله المؤمنين، هؤلاء الذين نقضوا العهد والذين يجالسون والذين قالوا محمد يعدنا بأعظم الممالك وأحدنا لا يأمن أن يخرج إلى الخلاء، إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. ويقولون، يأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنون منه ويقولون إن بيوتنا عورة، وما هي بعورة، إن يريدون إلا فرارا. ثم جاءت بعد هذه الآيات وصف دقيق للمؤمنين حتى يبشرهم. هؤلاء اختاروا هذا الطريق، وهؤلاء ضلوا، وهؤلاء حادوا، لكنكم أنتم يا من صدق مع الله أبشروا بالكرامات، أبشروا بالبشارات. وصف المؤمنين بأنهم
استمروا على العهد والميثاق. سبحان الله، ذكر البخاري عن زيد بن ثابت قال: لما نسخنا المصحف الشريف، لما نسخنا المصحف فقدت آية من كتاب الله من سورة الأحزاب. كنت أسمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأها، لكني لم أجدها في كتاب الله ولم أجدها عند أحد. ثم وجدت هذه الآية عند خزيمة ابن ثابت رضي الله عنه، الذي جعل النبي صلى الله عليه وسلم شهادته بشهادة رجلين رضي الله عنه وأرضاه، وهذه خاصة به. فجاء خزيمة وقال: هذه الآية من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فيقول زيد: ما وجدتها إلا عند خزيمة. انظر، عمر رضي الله عنه وأرضاه وأبو بكر من قبله حينما جمعوا القرآن وجمعوا المصحف، لأنه قتل كثير من الصحابة الذين يحفظون القرآن، فخشيوا أن يضيع القرآن. انظر، ما وجدت هذه الآية إلا عند صحابي، وهم حديثي عهد بالنبي صلى الله عليه وسلم، وحديثي عهد بنزول القرآن، وحديثي عهد بالحفظ، لكنه قتل كثير من المسلمين من الصحابة. فأشار عمر على أبي بكر الصديق أن يجمع القرآن في مصحف واحد، فأخذوها من الرقاع ومن العظام ومن جلود الإبل والأغنام التي كانت مكتوب عليها القرآن مشتت، ووجدوا أيضا عند حفصة رضي الله عنها وأرضاها. قال: ليجزي الصادقين بصدقهم. كيف؟ الله يختبر العباد. من منا لم يختبر بمرض، بخوف، بهلع، بفقر، بدين، بعدم وجود ذرية، بمرض أولاد، بمرض أب، بمرض أم، بخسارة مالية. هذه ليجزي الصادقين بصدقهم. يختبر العباد بالخوف وبالمرض وبالمصائب وبالزلازل وبالبراكين. يختبرهم أيضا بعدم الذرية. اختبر الأنبياء سبحانه وتعالى، اختبر نوح، اختبر الأنبياء، اختبر نوح عليه السلام، مكث يدعو قومه 950 سنة. انظر إلى هذا الصبر العجيب، 1000 سنة إلا 50 عاما، ونوع الدعوة. هذا يناسبه في الليل، وهذا يناسبه في النهار، وهذا يناسبه سرا، وهذا يناسبه علانية وجهرا. ما ترك مجالا وما ترك نوع من أنواع الدعوة إلا أتاهم. اختبره أيضا بخيانة زوجته، ليست خيانة في العرض كما ذكر المفسرون، وإنما هي خيانة الدين، كانت على دين قومها. اختبره أيضا بانحراف ابنه عن الجادة وعن العقيدة السليمة، ولا زال يدعوه ويأمل فيه ويقول: اركب معنا. فيقول: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، وهو يخبره: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. لم يكن هذا الابن من المرحومين. ومع ذلك عندما أغرق الله الأرض وأنجى نوح عليه السلام بعد الدعاء: ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، أهلك الله تلك الأمة ولم ينجو إلا نوح ومن معه ومن ركب معه في السفينة. اختبر الله إبراهيم عليه السلام عندما رأى في المنام أنه يذبح ابنه: إني أرى في المنام أني أذبحك. لكن
الابن الصادق الذي تميز قال افعل ما تؤمر. اختبر إبراهيم عليه السلام حينما أخذ ذلك الابن وأمه ووضعهم في ذلك الوادي المقفر الموحش الذي ليس فيه شيء من مقومات الحياة، فتلحق به مرارا وتقول الله أمرك؟ فيقول نعم. اختبر إبراهيم عليه السلام حينما قال لسارة ليس على وجه الأرض إلا أنا وأنت نؤمن بالله الواحد الأحد. قذف في النار، تمالى عليه الناس، صدق مع الله فصدق الله معه. اختبر زكريا بعدم وجود الابن، والأبناء دعوة الأنبياء، ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. هل تركه رب الأرض والسماء أم استجاب له؟ فاستجبنا له. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا، صدق مع الله فصدق الله معه. أين من ينشد الولد؟ أين من يراجع المستشفيات ويتسبب؟ أين من يأمل أن يرى ذريته أمام عينيه؟ أين هو من الدعاء حتى يقول الله فاستجبنا لك؟ الله يفرح بدعوة عبده، يستحي أن يرد يديه خائبتين. ابتلى واختبر أيوب عليه السلام بالمرض، نبي يمرض، بقية الناس عندما يمرض يقنط، تسوء العلاقة مع الله. لم يبتلي إلا أنا، لم يمرض إلا أنا، كيف الناس كلهم يسيرون معافين مرتاحين؟ انظروا، هذا ابتلاء وهذا اختبار. وأيوب إذ نادى ربه ربي أني مسني الضر، انظر إلى الكلمة الموافقة التي تصلح أن تكون في هذا المكان، وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له. قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت فنون الطب من عافاك الله. قل للطبيب قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت فنون الطب من عافاك الله. قل للطبيب تخطفته يد الردى من يا طبيب بطبه أرداك الله. قل للنحل يا طير البوادي ما الذي بالشهد قد حلاك الله. وإذا ترى الثعبان ينفس سمه فاسأله من ذا بالسموم حشاك الله. فالحمد لله الكريم لذاته حمدا وليس لواحد إلا هو. ذا النون، يونس بن متى عليه السلام عندما غضب على قومه ورأى العذاب قد حان وآن ولم ينزل عليهم بعد أن خرجوا وجأروا إلى الله ودعوا الله وتابوا إلى الله، خرج مغاضبا. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ترك رب الأرض والسماء؟ لا والله، فاستجبنا له. ظلمات، وتخيل أن أشد حرارة هي بطن الحوت، كيف عاش؟ ظلمات البحر، ظلمة الليل، لكن التسبيح، لكن التحميد، لكن الصادقين مع الله هم الذين يكونون على علاقة مع الله في الشدة وفي الرخاء. اختبر ربنا محمد صلى الله عليه وسلم، حوصر في الشعب حتى أكل من أوراق الأشجار. يقول سعد بن أبي وقاص نظرت إلى شفتي النبي صلى الله عليه وسلم فإذا هي قد تشققت من كثرة أكل أوراق الأشجار. يقول سعد بن أبي وقاص كنت أخرج إلى الخلاء
أكرمكم الله يخرج لقضاء الحاجة، يقول فأسمع صوتا، قال فآخذ عودا فأنكث في الأرض فأجد جلد ميتة لا أعلم ما هو وما هي هذه الميتة، قال فأدقه ثم أضعه في الماء فيكون طعامي سائر اليوم. حصار رهيب جدا. اختبر صلى الله عليه وسلم وقد صدق مع الله بالطرد، ووقف على الحزورة على الصفا ونظر إلى مكة، نظر إلى وهادها، عاش فيها 40 سنة، نظر إليها وقال والله إنك لأحب البقاع إلى قلبي ولولا أن أهلك أخرجوني ما خرجت. النبي صلى الله عليه وسلم اختبر بقتل أصحابه، بموت بناته، بموت زوجته، بموت عمه الذي كان يقف معه ويقول والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا، ثم يقول ولقد علمت أن دينك من خير أديان البرية دينا. طيب لماذا لم تؤمن؟ قال لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. يخاف من العار ومن الكلام، لكنه يعلم أن هذا الدين هو الدين الصحيح. قال من المؤمنين، المؤمنون أفضل وصف للمؤمنين ما ورد في شرح سورة المؤمنين. قد أفلح من المؤمنون. اسمع من هم، وأسأل الله أن تكون منطبقة علينا. الذين هم في صلاتهم خاشعون، منهم من جعل ذلك من أعمال القلوب ومنهم من جعلها من أعمال الجوارح. الذين هم في صلاتهم خاشعون، يقف أمام الله ويقول الله أكبر، فيعلم أن الله أكبر من الأولاد، وأكبر من البيت، وأكبر من السيارة، وأكبر من الوظيفة، وأكبر من الدنيا بأجمعها. كان يصلي إمام فسهى في صلاته، أيضا فتكلم أحد الناس وذكره أعرابي، فقال الناس عجبا لك، ما أحسن خشوعك وما أحسن متابعتك للإمام. قال ذلك الأعرابي إني كنت إذا بدأ الإمام في الصلاة انظر، خرجت من طريق وذهبت حتى أصل إلى بيتي في آخر صلاة الإمام، لكنه اليوم انتهى من صلاته ولم أصل إلى بيتي. حتى هو يفكر خارج الصلاة. إذن الذين هم في صلاتهم ماذا؟ خاشعون. ليس المجال الحديث عن هذا الخشوع. لكن عروة قيل له عندما أصيب بالمرض نقطع قدمك ونسقيك خمرا حتى تسكن ولا تحس بشيء، فقال عندما أكون في الصلاة أنسى كل شيء، أتعلق بالله، فاقطعوا من قدمي ما شئتم. هذا هو التعلق بالله. الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم للزكاة فاعلون، قبلها والذين هم عن اللغو معرضون. هذا اللسان، كيف نحن مع هذا اللسان؟ أبو بكر الصديق يقول لعمر هذا الذي أوردني الموارد، هذا الذي أوردني الموارد، وهو مبشر بالجنة، وهو أيضا من قال عنه صلى الله عليه وسلم هذا الصديق سماه الله صاحب من فوق 7 سماء. النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أمن الناس علي في أهله وماله أبو بكر الصديق. ابن مسعود يقول لو كان هناك
أحق بطول حبس لكان اللسان. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين فخذيه أضمن له الجنة. ضمانة. الأعضاء تكفر اللسان، ما من فجر تشرق شمسه إلا والأعضاء تكفر اللسان تقول: اتق الله فينا، فإنك إن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. انظر إلى هذه المعادلة في حديث: أتدرون من المفلس؟ قالوا الصحابة: المفلس فينا من لا درهم ولا متاع له. النبي صلى الله عليه وسلم يوقظ أولئك الموفقون فيقول: المفلس فينا من يأتي يوم القيامة بصلاة ويأتي بصيام ويأتي بزكاة. هذه عبادات أم معاملات؟ عبادات، وهي أركان الإسلام. قال: ويأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وقذف هذا وسفك دم هذا وأيضا اقتطع مال هذا. هذه عبادات ولا معاملات؟ معاملات. هذه العبادات لم تؤثر في المعاملات، والمعاملات أثرت في العبادات، فالنتيجة يوم القيامة صفر. النتيجة يوم القيامة رسوب، رغم أنه أتى بصلاة وصيام وزكاة. إذن والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. كيف نحن مع الزكاة؟ إن من الناس من يقول الذي يزكي هو صاحب الأموال الطائلة، وأنا عندي 4000 دار عليها الحول ولم أزكيها. ينطبق علي ما ينطبق على ذلك الذي لا يزكي. أيضا: والذين هم لفروجهم حافظون. العفة كعفة يوسف عليه السلام، وكعفة سليمان بن يسار رضي الله عنه رحمه الله، وعفة الأخيار الذين يعلمون أن الزنا كبيرة من الكبائر. إن الزنا دين فإن أقرضته كان القضاء من أهل بيتك فاحذري. من يزني يزنى به ولو بجداره، إن كنت يا هذا لبيبا فافهمي. أسأل الله أن يحفظنا ويحفظ أعراضنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. أمانة الدين، وهي أعظم أمانة، هي أمانة الدين، وتسمى الأمانة العظمى. وأمانة الجوارح، أمانة العين والسمع واللسان واليدين والبطن والفرج وأيضا القدمين. أمانات كما ذكر ابن جرير، قال أنه كان رجل يركب مع شباب في سفينة، وعندما اقتربوا من الشاطئ قفزا، ولم يستطع الشباب أن ينزلوا إلا على السلم، فقالوا: يا عم قفزت وأنت شيخ كبير ونحن شباب ما استطعنا. قال: هذه أعضاء حفظناها في الصغر فحفظتنا في الكبر. أيضا أمانة المال، أمانة التربية، أمانة العرض، أمانة أيضا الأهل والحفاظ عليهم. أمانات عظيمة جدا. هل نحن ممن يقوم بهذه الأمانات التي ذكرت؟ هذا وصف الرجال الذين صدقوا مع الله، والذين هم على صلواتهم يحافظون. أسأل الله يجعلنا وإياكم منهم. هي أول ما يحاسب عليه العبد. النبي صلى الله عليه وسلم تقول عائشة: تقوم حتى تتفطر قدماك. قال: أفلا أكون عبدا شكورا؟ يأتي فيصلي صلى الله عليه وسلم، فيدخل معه حذيفة ابن اليمان أمين سره رضي الله عنه وأرضاه في الصلاة، فيقرأ الفاتحة ثم يدخل في البقرة
انظر إلى همة حذيفة، فيقول لعله أن يركع عند 100 فيتجاوز، قال لعله أن يركع عند 200 فيتجاوز، قال لعله أن يركع عند آخر البقرة، قال فدخل في النساء قبل ترتيب السور فأكملها وأتمها، ثم دخل في آل عمران. يقول حذيفة لقد هممت بأمر سوء، أقطع الصلاة، ما استطاع. وهو الذي يقول لمعاذ أفتان أنت يا معاذ، إذا صلى أحدكم بالناس فليخفف فإن فيهم الكبير والمريض وذا الحاجة، فإذا صلى أحدكم لنفسه فليطل ما شاء. صلوات ربي وسلامه عليه الذي يقول لقد هممت. هذه في المحافظة على الصلاة، وخاصة مع الجماعة، أن يحرك أن يجعل رجل يصلي بالناس ثم يعود إلى بيوت رجال لا يشهدون مع الناس الصلاة فيحرك عليهم بيوتهم، ولم يأذن لذلك الأعمى رغم هذه الأسباب الموجودة عنده. كم نصلي في بيوتنا، كم نتعذر، كم نقصر. إذا أصيب بصداع أصبنا بصداع بقينا، إذا آلمنا الظهر جلسنا، إذا أيضا كنت جائع جلست في البيت وصليت، إذا أتيت من العمل متأخر صليت في البيت. قال له قال أتسمع النداء؟ قال نعم. قال إذن فأجب. يا رسول الله أنا رجل أعمى، يا رسول الله بيني وبين مسجدك واد مسيل وبه وحوش، يا رسول الله ليس لي قائد يقودني، يا رسول الله مسجدك بعيد من بيتي، وهو رجل أعمى. لو سألنا أي واحد وإيش الإجابة له؟ نقول اجلس والله غفور رحيم. أما النبي صلى الله عليه وسلم بين أهمية الجماعة والصلاة والمحافظة عليها. نحتاج إلى وقفة، إلى جلسة، إلى أيضا مدارسة، لأن الصلاة إذا صلحت صلح سائر العمل. إذا حافظنا على الصلاة حفظنا سائر أمورنا، وإذا ضيعنا الصلاة ضيعنا سائر الأمور. وانظر من حافظ على الصلاة حفظه الله، وكانت سببا من أسباب الرزق، وكانت سببا في صلاح الأبناء. شيخ كبير أو شايب أقول له هؤلاء الأبناء ما شاء الله أصلحهم الله رغم أنك لم تلتحق بالمدارس ولم يكن عندك علم. قال والله، يقول يا ولدي والله ما سجدت لله سجدة إلا قلت اللهم اصلح النية والذرية، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. نحتاج إلى هذا الدعاء، نحتاج إلى أن لا نهمل. إذا لم يصلي في المسجد أين نحن منه؟ نقف نجلس معه نبين الفضل. أتريد أن تتزوج؟ أتريد أن يكون لك خير، أن تسعد في الدنيا والآخرة؟ الباب والطريق هو الصلاة. أولئك، انظر الناتج، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم. روى البيهقي من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لما خلق الله جنة عدن وغرس أشجارها بيده قال لها تكلمي، قالت قد أفلح المؤمنون، قد أفلح المؤمنون. يقول الفراء كلمة قد تأتي تأكيدا لفلاح المؤمنين. من المؤمنين رجال، صفات الرجال، أسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم. لا بد أن نعرف أن هناك فرق بين الرجل وبين الذكر، فكل رجل ذكر وليس كل ذكر رجل. فما أكثر الذكور. سنقف وقفة مع الرجال ومع الرجولة.
نتكلم عن الرجال، نتكلم عن الرجولة في زمن نحتاج إلى الرجال. يقول الشاعر: يثقلون الأرض من كثرتهم ثم لا يغنون في أمر جلل. اختلف الناس في تفسير الرجولة. أنا آتي إلى فلان وأقول: ما تفسيرك للرجولة؟ فيقول فلان من الناس: الرجولة عندي هي القوة. وآخر يقول: الرجولة هي الشجاعة. وآخر يقول: الرجولة هي الزعامة والقوة. وآخر يقول: هي الكرم. وآخر يقول: هي البذل. وآخر يقول: طلاقة الوجه. كل واحد منا له تعبيره في مفهومه للرجولة. غالبا أيها الأحبة كلمة ذكر جاءت في المواطن الدنيوية التي يجتمع فيها الجميع والخلق، مثل توزيع الإرث وغيرها. وأيضا قالوا أنها يجتمع فيها الإنسان والحيوان، تقول هذا ذكر. أما كلمة رجل فتأتي في المواطن الخاصة التي يحبها رب الأرض والسماء. لذلك رسل الله إلى الناس كلهم رجال: وما أرسلنا قبلك إلا رجالا. من يعرف في أي سورة؟ في سورة يوسف. والرجولة أيها الأحبة هي تحمل المسؤولية في الذب عن التوحيد، وأيضا الدعوة إلى الله. كانوا يعدون الرجولة هي الداعي إلى الله. لذلك الأنبياء رجال سماهم الله، فكان همهم هو الدعوة إلى الله وأيضا نشر هذا الدين. أيضا وجاء من أقصى المدينة، قال ذكر يسعى أو رجل؟ رجل. جاء من أقصى، قيل رجل للاهتمام والثناء، للاهتمام والثناء على هذا الرجل. وجاء رجل من أهل المدينة، سبحان الله، يسعى. هذه القرية المدينة قيل هي أنطاكية في زمن عيسى عليه السلام. أيضا حبيب النجار الذي قال فيها: يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي وجعلني من المكرمين. هذه الرجولة في الاهتمام بالدين والدعوة إلى الله والدعوة إلى الصلاة ونصح الناس. عمر وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة رضي الله عنه وأرضاه يرى شاب مسبل ثوبه فيقول: اتق الله وارفع ثوبك. الرجولة هي قوة في القول. عندما قال: وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. أبو بكر الصديق انطبق عليه هذه الرجولة عندما أحاطوا بالنبي صلى الله عليه وسلم في مكة، ثم أخذوه بتلابيبه وهزوه، فيقول: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. إذن الرجولة هي قوة في القول. الرجولة صمود أمام الملهيات. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. الرجولة رأي سديد. الرجولة كلمة طيبة. الرجولة منطق يرضي رب الأرض والسماء. الرجولة مروءة. الرجولة شهامة. الرجولة ليست تطويل شوارب ولا غيرها، ولا فتوة ولا عضلات ولا اعتداء على الناس ولا أخذ أموال الناس ولا التطاول عليهم ولا السخرية بهم ولا الاستهزاء ولا عقوق الوالدين ولا أكل المخدرات ولا الانحرافات الفكرية ولا قطيعة الأرحام. هذه ليست رجولة. هذه ليست رجولة.
أين يتربى الرجال؟ في ظلال عقيدة سليمة راسخة، في ظلال أخلاق حسنة، في ظلال المساجد، كمثل الحلقات التي في هذا الجامع بيض الله وجوه القائمين عليها حينما يتربى الأبناء على كتاب الله ويضعون التاج على رؤوس آبائهم. الرجال يتربون في بيوت الله كأمثال هذه الوجوه التي أتت إلى حلقة من حلقات الذكر. يباهي بكم ربكم، يباهي بكم أفضل الخلق الملائكة الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. والله لو أطاعه الطائعون ما زاد في ملكه شيء، ولو عصاه العاصون ما نقص من ملكه شيء. يفرح بكم، يقول قوموا مغفور لكم قد بدل الله سيئاتكم حسنات. تقول الملائكة يا رب إن فيهم فلان، يعني صاحب حاجة كان مار في الطريق فسمع هذه الحلقة وصلى معهم المغرب ثم رأى الحلقة فجلس، يا رب يأخذ هذه الكرامة. يأتي الإجابة من رب الأرض والسماء الذي يجازي على القليل بالكثير. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. الرجال هم من يصدقون في العهود، هم الذين يعرفون ويعرفون في أماكن الجهاد في سبيل الله كمثل أبطالنا الذين يقاتلون على حدنا الجنوبي. أمثلة: حاصر خالد بن الوليد سيف الله المسلول الذي كسرت في يده 8 أسياف في مؤتة. يقول عمر رضي الله عنه وأرضاه لأبي بكر: اعزل خالد. قال: والله لا أغمد سيفا سله رسول الله صلى الله عليه وسلم. خالد الذي كسر رؤوس الأكاسرة وقصر رؤوس القياصرة، خالد الذي انتصر في 100 معركة، خالد الذي يقول للقرآن: شغلني الجهاد عن كتاب ربنا. خالد رضي الله عنه وأرضاه يحاصر الحيرة، فطلب من أبي بكر مددا فما أمده إلا برجل واحد، وهو القعقاع بن عمرو الذي صوته في الجيش كألف، مثل 1000. قال: لا يهزم جيش فيه مثل القعقاع بن عمرو. وكان يقول: لصوت القعقاع في الجيش خير من 1000 مقاتل. هؤلاء الرجال الذين صدقوا مع الله. لما طلب عمرو بن العاص المدد من أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه وأرضاه في فتح مصر، كتب إليه: أما بعد فإني أمددتك ب4000 رجل، كل رجل منهم مقام 1000. كم أمده؟ ب4 رجال. قال عمر: كل رجل منهم ب1000 رجل: الزبير بن العوام، والمقداد بن عمرو، وعبادة بن الصامت، ومسلمة ابن مخلد. قيل يوم من الأيام في مجلس عمر رضي الله عنه وأرضاه قال: تمنوا. فقال أحد الصحابة: أتمنى ملء هذا المكان مالا فأنفقه في سبيل الله. قال آخر: وأتمنى أن لي من الخيل ما أجعله في سبيل الله. قال: ولي إبل
أجعله في سبيل الله. قال أما أنا فأتمنى رجالا كأبي عبيدة ابن الجراح حتى يفتحون الأمصار. يأتي رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم من الغنيمة، فقال يا رسول الله يا محمد ما على هذا بايعتك؟ قال فعلى ما بايعتني؟ قال بايعتك على سهم يأتي من هذا المكان أو أصيب به في هذا المكان ويخرج من هذا المكان. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن يصدق الله يصدقه. وعند التتبع وجدوا هذا الصحابي وإذا هو قد رمي بسهم فدخل من المكان الذي أشار إليه وخرج من المكان الذي أشار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله فصدقه، صدق الله فصدقه. قتيبة ابن مسلم الباهلي الذي فتح أحسنتم بلاد السند وما وراءها، هذا البطل المغوار رغم أنهم كانوا ينظرون إلى قبيلته نظرة دونية لكنه أسمى هذه القبيلة. يأتي أعرابي فيقول له قتيبة أتريد أن أنزل لك عن الإمارة عن نصف الإمارة وتكون من باهلة؟ قال لا. قال الإمارة؟ قال لا. قال أتريد أن تدخل الجنة وتكون من باهلة؟ قال يا قتيبة أيها القائد بشرط. قال ما شرطك؟ قال ألا يعرف الناس في الجنة أني من باهلة. انظر، لكنه رفع مقامها ورفع منزلتها فرضي الله عنه وأرضاه. قتيبة يقول ابحثوا لي عن محمد بن واسع، فبحثوا عنه فوجدوه يصلي وإصبعه مرفوعة يدعو الله، فأخبروه قال لإصبع محمد بن واسع في الجيش خير من 1000 سيف صليد و1000 فارس. هذه الإصبع تساوي 1000 فارس و1000 سيف. إذن رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. في دار من دور المدينة جلس عمر رضي الله عنه وأرضاه وذكرناها قصة أما أنا فأريد رجالا كأبي عبيدة ومعاذ وسالم مولى أبي حذيفة. إذن ما هو ميزان الرجال في شريعة الإسلام؟ ميزان الرجال ليس بالمال وليس الجاه وليس بالمنصب، إنما بالأخلاق والإيمان. لقد ذكر الله الرجولة في القرآن في أكثر من 50 موضعا. يقول أبو العتاهية وكم من رجال في العيون وما هم بالعقل إن كشفتهم برجال. يقول الله تعالى فيه رجال يحبون أن يتطهروا. انظر في مقام آخر ذكر الرجال قال ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم فسماهم رجالا رغم أنهم في النار ولا في الجنة؟ في النار. أيضا وقال تعالى إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء. وقال تعالى أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء. وأيضا قال وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فسمى كفرة الإنس والجن رجالا. إذن الرجال بينا أنها في مقام العزة وفي مقام أيضا الذلة، لكن مقام الرجولة الحقة هي ما يكون نصرة لهذا الدين وعلاقة مع الله سبحانه وتعالى.
لعلي أذكر سريعا قبل أن يدركنا الأذان بعض النماذج الذين صدقوا مع الله. أنس بن النضر رضي الله عنه وأرضاه لم يشهد غزوة بدر، فأقسم على نفسه إن شهد موقعا آخر مع النبي صلى الله عليه وسلم ليرين الله من حاله ما يرى. وعندما حانت أحد قابل سعد بن عبادة أو سعد بن مالك فقال: يا سعد، واه لريح الجنة والذي نفسي بيده أني أجد ريح الجنة من خلف أحد. ثم قاتلا، فلم يعرف رضي الله عنه وأرضاه إلا ببنانه، عرفته أخته الربيع بنت النضر، ووجد في جسده في بطنه وصدره أكثر من 80 طعنة ورمية وضربة. كان مقبل. هذا الذي أقسم على الله عندما جاءت الربيع وكسرت سن جارية، والربيع بنت من هي؟ بنت النضر من الأنصار. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم عندما شكت هذه الأمة فقال: القصاص. فحاولوا ودفعوا الأموال لهذه الأمة الجارية حتى تتنازل فرفضت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: القصاص، السن بالسن. فقال أنس بن النضر: أقسم على الله ألا يكسر سن الربيع. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عندما قال إن من الصحابة رجال لو أقسموا على الله لأبرهم، ومنهم أنس بن النضر. طلحة بن عبيد الله الذي أبلى بلاء حسنا في معركة أحد حتى شلت إصبعه وهو يدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم، ويقول: إذا أتيت يوم القيامة وسألني الله فيما شلت هذه الإصبع قلت: فيك ومن أجلك. قال أبو بكر: إذا عدت غزوة أحد إذا ذكر طلحة. كنا نقول أحد لطلحة، كان يضع النبي صلى الله عليه وسلم على كتفه، كان يحمله، كان يدافع. قال: نحري دون نحرك يا رسول الله. طلحة بن عبيد الله من العشر المبشرين بالجنة. قال الصحابة لأعرابي بدوي: اسأل النبي صلى الله عليه وسلم من هم الرجال الذين صدقوا الله؟ من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه، اسألهم. فقال الأعرابي: يا رسول الله، من هم الذين قضى نحبه؟ من هو الذي قضى نحبه وفى بالعهد؟ من هو في هذه الآية؟ قال: فدخل طلحة من المسجد وعليه بردة يمانية خضراء، فقال: هذا ممن قضى نحبه، هذا ممن قضى نحبه. يقول معاوية يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم: قال: أشهد أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أن طلحة ممن قضى نحبه، ممن قضى نحبه. سعد بن الربيع النبي صلى الله عليه وسلم يقول في أحد: من ينظر لي ما فعل سعد بن الربيع، من ينظر أهو في الأحياء أم الأموات؟ فجيء قيل سعد بن معاذ وغيره فبحثوا فوجدوا في الرمق الأخير. قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم يقرئك السلام ويقول: انظروا سعد أفي الأحياء هو أم في الأموات؟ قال: أقرئه مني السلام وأبلغ الأنصار ألا يوصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وفي رجل منهم طرفة عين، يعني شيء يستطيع أن يدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم. ثم مات وبكى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولن نطيل عليكم وأنتم من المغرب إلى العشاء، وأسأل الله ألا يحرمنا وإياكم فضل هذه المجالس. من الرجال الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه
النعمان بن مالك جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم شاب من الشباب، وأكرم وأنعم بمثل هؤلاء الشباب. قال: يا نبي الله، لا تحرمنا الجنة. قال: يا رسول الله، فوالذي نفسي بيده لأدخلنها. يقسم. قال صلى الله عليه وسلم: بما يا مالك؟ يعني تدخل الجنة بإيش؟ وش عملك؟ بما؟ قال: بحب الله ورسوله، بحب الله ورسوله، ولا أفر يوم الزحف. قال صلى الله عليه وسلم: صدقت. عبد الله بن جحش قال يوم أحد: اللهم إني أقسم عليك ألا ألقى العدو غدا فأقتلهم فيقتلونني، فيبقروا بطني، ويجدعوا أنفي، ويقطعوا أذني، ثم تسألني فيما ذاك، فأقول فيك، فتقول: صدق عبدي أدخلوه الجنة. يأتي ثوبان فيقول: يا رسول الله، إني أحبك وأحب مرآك وأراك في الدنيا، لكني إذا مت وأنت مت، أنت في الفردوس الأعلى من الجنة، وأنا الله أعلم بحالي. قال: أوما سمعت ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين، إلى آخر الآيات. فنشهد الله أننا نحب النبي صلى الله عليه وسلم. يأتي أعرابي ويقول: يا رسول الله، متى الساعة؟ قال: ما أعددت لها. السؤال عظيم جدا، ما أعددت لها؟ قال: والله ما أعددت لها كثير قيام ولا زكاة ولا صيام، لكني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت، أنت مع من أحببت. أيها الأحبة، أختم بهذا النموذج. ذلك الشيخ الكبير عمرو بن الجموح، وكان سيد قومه، وكان له صنم، وكان معاذ رضي الله عنه وأرضاه مع أبنائه يحاولون أن يدخل هذا الشيخ الكبير في الإسلام، لكنه يحب هذا الصنم ويطيبه وأيضا يزينه. فيوم من الأيام رموه في المزبلة، فجاء وغسله ومسحه ووضع سيف وقال: امنع نفسك. فجاء اليوم الآخر وإذا هم قد وضعوه أكرمكم الله في المزبلة، وإذا ذلك الثعلب على رأس الرب أو على رأس هذا الصنم، فقال: أرب يبول الثعلبان برأسه، لقد ذل من بالت عليه الثعالب. ثم آمن، وجاءت معركة أحد فمنعها ابناءه. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: أبنائي منعوني وأنا أريد أن أطأ بعرجة الجنة. شيخ في 70، فقاتل قتال الشباب، ثم صمد، ثم قتل واستشهد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني أراه يطأ بعرجته الجنة صحيحة، برجله، ما عاد هي عرجاء، في الجنة سليم، أراه يطأ بها تلك العرجة صحيحة سليمة في الجنة. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، ليسوا والله بأفضل منا وبخير منا، هم عرفوا فمسكوا والتزموا. نريد أن نكون رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فيما ذكرنا. والحياة وجيزة والعمر قصير، ولو كشفت لنا الستر لرأينا أجالنا تسير إلينا سير حثيث. إذا ما بقي من الأعمار نحسن فيه، عل الله أن يختم لنا بخير، وأن يقول الله: صدقت لفلان، وأن يكون في منزلة الصديقين والصالحين والنبيين والشهداء، وحسن أولئك رفيقا. اللهم يا حي يا قيوم يا كريم يا منان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم، أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، من حضر معنا، من أحب قال الله وقال رسوله، من أعد، من نسك، من استقبل
من هيأ اللهم اشرح صدورهم ونور قلوبهم واعلي ذكرهم واجمعنا بهم في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم أصح أجسادهم، اللهم وسع في أرزاقهم، اللهم اصلح ذرياتهم. اللهم يا حي يا قيوم من كان منهم بحاجة إلى قضاء دين اللهم فرج كربهم واقض ديونهم ووسع عليهم وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم من كان منهم بحاجة إلى ولد صالح وكلنا ذلك الرجل اللهم اصلح ذرياتهم، اللهم اصلح أبناءهم، اللهم رد ضالهم إلى رشده، اللهم وفقهم في دراستهم وفي وظائفهم وفي زواجهم واجعلهم بارين بآبائهم أحياء وأمواتا. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم ثبتهم، اللهم انصرهم نصر عزيز مقتدر. اللهم عليك بمن عاد الدين، اللهم لا تعلي له راية ولا تحقق لهم غاية واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية يا قوي يا عزيز. اللهم من أرادنا وبلادنا وأمننا ومقدساتنا وقرآننا وحكامنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدبيره يا رب العالمين. اللهم انصر جنودنا واحد صفوفهم واجمع كلمتهم. اللهم يا حي يا قيوم احطهم بعنايتك واكلأهم برعايتك. اللهم اخلفهم في أهلهم خيرا يا رب العالمين. اللهم أعدهم سالمين غانمين منصورين. اللهم أعنهم على نصرة إخوانهم من أهل السنة والجماعة في اليمن يا حي يا قيوم يا رحمن الدنيا ورحيمهما. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين ونائبه لكل خير. اللهم أمدهم بالصحة والعافية وارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم. شكر الله لكم، بيض الله وجوهكم، أعتذر عن الإطالة، وصلى الله وسلم على رسوله.